بقتش أحبك يا أمي، مش هبقى تاني يا أمي بنتك اللي برا ليكي من بعد طردي من حضنك وشفت ذلي في عينيكي. أسفة بجد يا أمي، كان لازم أمسكي. عمرك ما دفعتي عني ولا من الغريب حميتيني، ازاي هقدر اصدق اني بنتك اللي بتحبيني؟ في العيشة معاكي كنتي دايما تظلميني. اسفة بجد يا امي عليكي قستيني. نقيتي من اخواتي ظالم وعلينا حكمتي، اكل حقوق الكل وانتي عادي سبتي، وزعتي التركة بدري وخد اغلبها لي. اسفة بجد يا امي الكل ظلمتي. ازاي هتحامى فيكي وانتي ما فيكيش امان؟ عرفتي ليه بعصيكي؟ علشان فقدتي الحنان. الدفء اللي كان في ترابك بقى مقبرة احزان. اسفة بجد يا امي ماليش جواكي مكان، مش قادرة سامحك ويمكن العيب بقى جوه فيا، لكن زي ما هنتي عليهم اكيد هنتي كمان عليا. طمعتي فيكي عدوك والكل في الشدة سابق، ده حتى اللي اسمه ابنك اول واحد خانك. اسفة بجد يا امي اعتذاري لجنابك. اوعاكي تلومي قلبي دي القسوة ما تتنسيش، في حضنك كان نفسي ابقى لكن انتي ما سمحتيش. رخصت مكانتي عندك وانتي ما غلتنيش، حبيتك يا مصر جدا لكن انتي ما حبتنيش. هايدي دي.